شفيع الأمم سيدنا النبي، صاحب الجود والكرم سيدنا النبي، الله عاصمه سيدنا النبي، جبريل خادمه سيدنا النبي، البراق مركبه سيدنا النبي، المعراج سفره سيدنا النبي، سدرة المنتهى مقامه سيدنا النبي، أشرف الخلق سيدنا النبي، حبيب الحق سيدنا النبي، نبي الرحمة سيدنا النبي، البشير النذير سيدنا النبي، السراج المنير سيدنا النبي، شمس الضحى سيدنا النبي، بدر الدجى سيدنا النبي، كهف الورى سيدنا النبي، صدر العلا سيدنا النبي، نور الهدى سيدنا النبي، سيد الأتقياء سيدنا النبي، إمام الأنقياء سيدنا النبي، خاتم الأوفياء سيدنا النبي، حبيب رب الأرض والسماء سيدنا النبي، البسيط في عظمته سيدنا النبي، السهل في هيبته سيدنا النبي، لا تراه إلا وتحبه سيدنا النبي، لا تخالطه إلا وترتاح إليه سيدنا النبي، جنته القرآن سيدنا النبي، قبلته الكعبة سيدنا النبي، دين الحنيفية سيدنا النبي، منهجه الوسط سيدنا النبي، دعوته التوحيد سيدنا النبي، سيد المرسلين سيدنا النبي، قائد الغر المحجلين سيدنا النبي، نبي الحرمين سيدنا النبي، وسيلتنا في الدارين سيدنا النبي، جد الحسن والحسين سيدنا النبي، أشرف العرب والعجم سيدنا النبي، إمام مكة والمدينة والحرم سيدنا النبي، سبح الحصى في كفه تسبيحا سيدنا النبي، أنطق الله له السبع والضبع والحجر وتكلم لسانا فصيحا سيدنا النبي، نسبه إلى آدم ولا فخر سيدنا النبي، أول من ينشق عن القبر يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي، حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر سيدنا النبي، أكرم خلق الله على الله ولا فخر سيدنا النبي، حبيبنا المجتبى ولا فخر سيدنا النبي، نبينا الذي ترجى شفاعته ولا فخر سيدنا النبي، أول من يقطع باب الجنة ولا فخر سيدنا النبي، هو النبي لا كذب سيدنا النبي، هو ابن عبد المطلب سيدنا النبي، هو النبي لا كذب سيدنا النبي، هو ابن عبد المطلب سيدنا النبي، هو النبي لا كذب هو ابن عبد المطلب هو النبي لا كذب هو ابن عبد المطلب هو النبي لا كذب هو ابن عبد المطلب يا بعيد مغترب صل عليه واقترب ترى وجهك بالجمال وسيمة يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما في بقعة من بقاع الأرض طاهرة بسم الله مولانا بنت وهب أنجبت ولدا طلع من الراديو يا خير خلق الله إنسانا رسولنا خذوني وإياكم أحج بيت الله وزور النبي معاكم أحباب رسول الله خذوني وإياكم أحج بيت الله